فيديو النهارده انا جاي اقول لك ازاي تلم المنهج بتاعك في اسبوع، وانا مش جاي اقول لك نفس الكلام اللي انت بتسمعه على اليوتيوب والحكايات اللي انت بتسمعها المتكرره دي. انا جاي فعلا احطك على الطريق عشان الامتحانات قربت، واعتبر يا عم الفيديو ده فيديو الانقاذ ليك. نسيت اقول لك انت عندك فرصه كبيره قوي انك تقفل الامتحان حتى لو ما فتحتش كتاب. عايزين يلا نعلي الحماس ونسخن عشان في اوائل هيطلعوا منك. جاهزين؟ يلا بينا. مبدئيا كده قبل ما نبدا في شويه اساسيات هي دي اللي هتحطك على الطريق، من غيرها مش هتعرف تعمل الخطوات اللي هقولها لك بعد كده. بس قبل ما اقول لك الاساسيات اللي هتحطك على الطريق دي وهتنقذك قبل الامتحان، عايزك تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس وتشارك كل جديد. سيب لك تحت لينك الانستجرام، خش تابعني هناك عشان في جمدان الفتره الجايه هناك. اول حاجه انت هتعملها من الاساسيات انك تبعد عن السوشيال ميديا. كفايه عليك الوقت الضايع في الفتره اللي فاتت، دلوقتي وقت شغل. لازم تفهم وتحط في دماغك انك مزنوق، ولو فكرت تعتمد على حد في اللجنه هيخزوقك. رقم 2 برضه من الاساسيات الخروجات. هنا بقى لازم تقول لاصحابك لا، على الاقل خالص في الفتره دي، لان خروجك في الوقت الحالي هيلبسك ويشيلك الطين. رقم 3 قلل وقتك مع اهلك. من الناحيه دي ما تقلقش، اهلك هيساعدوك مجرد ما تقول لهم اللي انا بقوله لك ده دلوقتي. والله معلش انا مضغوط فمش هقدر ان احنا نقعد ونتبسط زي ما كنا الاول، اخلص بس امتحاناتي واخلص المذاكره اللي عليا ونرجع تاني نقعد ونتقابل زي ما كنا. ساعتها لما تقول الكلمتين دول هيدعموك ومش هيعطلوك ابدا. كده بقى يا سيدي احنا خلصنا الاساسيات. يلا بينا بقى نخش على الفيديو بتاعنا وهو ازاي تلم المنهج بتاعك. طيب هنعمل ايه يا عم مطر في اقل من 14 يوم؟ بص يا سيدي، في كل المواد بدون استثناء، ايا كان كنت في جامعه او في ثانوي او في اعداديه، هتتفرج على كل الملخصات، هتتفرج على كل المراجعات بتاعه الشهور اللي فاتت، واي مثال قدامك في الملخصات او في مراجعات الشهور اللي فاتت دي مهما كان صعب عليك دوس فيه. طيب بما ان كده انت ما فتحتش كتاب، فمعرض هتلاقي اسئله واسئله كتير واقفه قدامك ومش فاهمها. هتروح واخد الاسئله دي في نوت صغيره وتسجلها عندك، وهتروح لمدرس السنتر بتاعك وتوريه الاسئله دي، واوعى تسيب المدرس يمشي وانت مش فاهم المساله او ما ادكش عليها مثال، يعني هيشرحها لك ويديك عليها مثال. كده انت عديت المرحله الاولى اللي هي انت خدت فكره عن المنهج، وده هيعديك في الامتحان. بس احنا مش عايزين نعدي، احنا عايزين نقفل الامتحان، فهنعلى الليفل اللي بعده. والليفل ده اكد لك لو عملت الحاجات اللي فيه هتبقى قسما بالله من الاوائل. انا مش طالع اقول لك كلام من اللي انت بتشوفه على النت، انا طالع اقول لك كلام حرفيا لو نفذته بيطلع اوائل قسما بالله. طيب الليفل ده بقى فيه الليفل ده فيه كالاتي: هتروح تمسك اخر 5 امتحانات للمحافظه بتاعتك. تاني هتروح تمسك اخر 5 امتحانات للمحافظه بتاعتك وتحلهم، وانت بتحل اخر 5 امتحانات دول هتلاقي فيه اسئله اتكررت. عايزك بقى تنشل لي على الاسئله دي، عشان بنسبه كبيره الاسئله دي او الافكار حتى بتاعتها هتلاقيها في امتحانك، وبكده بتكون ضمنت شويه درجات في الامتحان بتاعك. يبقى اول مرحله انت خدت فكره عن المنهج بيقول ايه وبيتكلم عن ايه، بما انك اصلا ما فتحتش كتاب. المرحله الثانيه مرنت ايدك في الامتحانات وعرفت ايه الاسئله اللي بتتكرر فهتدوس عليها اكتر وتفرشها هنا. اما بقى الليفل الثالث والمرحله الثالثه فهي دي اللي فعلا بعديها وبعد تطبيقك للحاجات اللي فاتت انت خلاص خش الامتحان واكنك مذاكر من اول الترم. في الليفل ده انت حرفيا هتوصل لمستوى الطالب الدحيح الفليح. طيب هتعمل ايه؟ طبعا بعد ما تعمل الخطوات اللي فاتت لانها مراحل مترتبه على بعض، هتروح تفتح الكتاب بتاع الشرح وتحاول تقرا المنهج وتلخصه باسلوبك. الخطوه دي بتاخد وقت بس هتفرق معاك جدا، حرفيا هتكون ماسك من اول الكتاب لاخره. وفي نقطه تعدي معاك بسرعه لان انت خدت معلومات عن المنهج من الاول، فهتلخص المنهج بتاعك باسلوبك في كشكول. تمسك بعد كده كل درس او كل باب من اللي عندك تخش تحل عليهم، وتحل كل الاختياري وكل الاسئله الافكار العليا اللي موجوده فيها. واوعى ابدا سؤال يقابلك ومش عارفه وتسيبه وتعدي. اي سؤال مش عارفينه اتفقنا هنروح لمدرس السنتر توريه المساله وتقول له مش فاهمها، خليه يشرحها لك وما تمشيش الا وهو مديك عليها مثال. بعد بقى ما خلاص قريت المنهج وعملت الاختياري وحليت الاسئله واخر 5 امتحانات للمحافظه بتاعتك وكل الاسئله اللي قررت سجلتها ورحت للمدرس وعملت كل ده، هتمسك الامتحانات الشوامل اللي اتعملت لك خلال الترم او امتحانات الشوامل اللي موجوده اونلاين للمدرسين المعروفين. عارفين لو نفذت كل الكلام اللي انا قلته لك ده هتبقى قاعد في اللجنه كينج. لو بعد كل الكلام اللي اتقال ده ما قفلتش تزعل مني جامد قوي. اظن كده يا عم روقت عليك. بس كده يا سيدي ده اللي كان عندي اقوله لكم النهارده. اتمنى الفيديو عجبكم، ما تنساش تعمل لايك سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتشارك كل جديد. لو عندك اي مشكله او عندك اي سؤال هسيب لك تحت لينك الانستجرام، خش عندي على الدي ام اكتب لي مشكلتك او سؤالك وتابعني هناك عشان في حاجات جامده الفتره الجايه. وبالتوفيق للجميع.